अब हम शोबे उला के आखिरी मुसाहिम और इस प्रोग्राम के भी आखिरी मुसाहिम दर्जे अरबी शशुम के एक तालिब इल्म मोहम्मद सैयद रवी सल्लमहू को मदऊ करते हैं कि वो आए और बिक़िरातिल इमाम अली अल-किसाई तरतीलन तिलावत कलामुल्लाह पेश फरमाए। सबल करने वाले तलबाए किराम अगर पीछे बैठे हो तो वो आगे तशरीफ ले आए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन्न मिन शियअतिही लइब्राहीम इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम। إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال
فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تريد فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تريد قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا قد صدقت رؤيا
إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين صدق الله